اللهم فرحة تبكي العيون وتزيل الهموم وتمحي ما مضى من الغموم. يا رب أناجيك بقلب أيوب ولست ببالغ ضره، وبدمعة يعقوب ولست ببالغ صبره. اللهم أرحني بعد التعب وأسعدني بعد الحزن وكافئني بعد الصبر. اللهم إني أعيذك قلبي من وحشة الدنيا وكدرها، ومن حر جهنم وجمرها. اللهم لا تسكن في قلوبنا إلا الحلال ولو طال بنا الحال.